شوط. إيليه الهدف الأول، إيليه صوت جول، صوت جول. ألم أقل لكم؟ القاضية، القاضية، القاضية في الدقيقة 90، في الدقيقة 90. النسور تحلق إلى طنجة، النسور تحلق إلى طنجة. 1-0، 1-0. النسر المالي مرة أخرى يكتوي بنار القاضية عن طريق الشواط. يا فراس، يا فراس، يغلى جول ليا السعد، ليا السعد. فماش تسلل يا ربي، ما فماش offside. في السليم، اضرب كان جول. تونس الى طنجة، تونس الى طنجة، تونس الى طنجة، تونس الى ملاقاة التيرانجا السنغال. 1-0، 1-0، 1-0. تونس غانا في دور ال16 2019 فازت تونس. 2022 نيجيريا كانت مؤهلة وفازت تونس. كرة للمنتخب المالي، تلعب طويلة، ترجع من الدفاع، حذاري، شوط كرة ومرت سلامات. والحكم ماذا يقول؟ يقول ضربة جزاء. الحكم بيقول ضربة جزاء، مش ممكن. توما بونجير يقول بينالتي، مش ممكن. كيف كانت الكرة؟ مشات ملعوبة طويلة، ضربت في يد مرياح، وهو فما يمكن دفع من المهاجم. حكم يأكد ضربة جزاء توما بونجيل. فرحة الجماهير المالية. سينايوكو يتقدم ويسجل، مش ممكن، مش ممكن يا دحمان، كرة في ايديك، هدف التعادل ونمشيو لل extra time. مش مكتوب، مش مكتوب لنا نفرحوا، مش ممكن. 1-0 في الدقيقة 90، في الدقيقة 94، 96 تتنفذ يسجل. يا مرياح، يا مرياح، هدف التعادل الفريق المالي. سينايوكو يسجل الهدف الثالث للنسور المالية. شوف الكرة في دين دحمان، وليس ولا واحد يشوط. كرة خطيرة من العابدي، العابدي شوط، ومش ممكن، كرة ما تفوت، مش ممكن. الكرة تتمنى على تونس. فرصة موجودة للمنتخب التونسي. وضيعها برمضان، يضيعها برمضان. المنتخب التونسي على بعد ركلة من الخروج. اليوم مشكلة اللاعبية كي بتعرفش تشوط ضربات جزاء. شو نحطها برمضان؟ مش ممكن. برمضان قل الدخول وغالط. توري يمشي، توري يتقدم، توري ويسجل مالي. تتأهل لملاقاة السنغال، وتونس تخرج برا البطولة بطريقة غريبة وغريبة جدا. سيناريو قاسي وإقصاء مر.